السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في قناة Cuisine مازا. نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نخدم معاكم وصفة البراونيز في ال moule الأسطوري بمقادير مضبوطة، البنة تاعو ولا أروع. يعني اللي تحب quantité قليلة ولا عندها ال moule الأسطوري تسيي تجربوا. المقادير راح نعطيها لكم بالميزان و même temps ب la cuillère وبالكيس. المهم نتمنى تجربوا الوصفة. دروك هاوليكم راني نقطع فيه، راح نوري لكم القوام تاعو كيفاش داير، مقرمش من برا ومندي من الداخل. هاوليكم ما شاء الله. نتمنى منكم تجربوا الوصفة وتقولوا لي رايكم فيها، ونتمنى منكم الدعم ليا وللقناه ب j'aime واشتراك وتخلوا لي تعليق. ندوزو للمقادير مع طريقه التحضير. اللي هنا عندي 200 غرام تاع شوكولا وحطيتهم في الكاسرول تاعي، زدت عليهم زوج مغارف كبار ونص تاع مارغرين واللي هي 150 غرام تاع مارغرين. المهم اللي ما عندهاش ميزان انا عبرتهم لها ب la cuillère، واللي ما تعرفش 100 غرام تاع الشوكولا هاي لكم la tablette de chocolat، هذه توزن 100 غرام تاع شوكولا، توزن 100 غرام، يعني ديري deux tablettes. ولا درتي من هذا النوع تاع الشوكولا هذه وحده 100 غرام و la deuxième اللي تحتها 100 غرام، يعني هادو زوج يوزنوا لك 200 غرام de chocolat. donc نحطهم يذوبوا معنا، هاهم لكم بعد ما ذابوا نحطهم à côté يبردوا ومن بعد نعاود نولي ليهم. ولا هنايا في récipient حطيت زوج حبات تاع البيض، حطيت لهم القرصه تاع الملح، حطيت لهم ربع الكاس تاع السكر cristallisé وضربتهم مليح. ملاحظة ماشي باش نذوب السكر، معليش تخلوا السكر شوية هكذاك حرش فيها normal، رايح يعطيها حاجة مليحة زعما للكاطو تاعنا. نضربو مليح ومن بعد يعني juste باه يتحلل لنا البيض، ومن بعد نروحو نديرو الشوكولا اللي كنا ذوبناها مع المارغرين نفرغوها عليها. على هكا قلنا باللي لازم تبرد مش تجمد، تبرد يعني تكون tiède، تفرغيها وما تخافيش على البيض تاعك لا يطيب. هاي لكم بعد ما ضربته قلت لكم مش حتى يذوب السكر، نزيد عليه هذيك الشوكولا. انا قلت لكم اللي ما تعرفش الميزان راح قلنا ندير الشوكولا هذه، اللي ما تعرفش انا قلت لها وحده تابليت توزن 100 غرام، يعني deux tablettes توزنوا 200 غرام، ولا ديري من نوع الزوج اللي وريته لكم، ما راح يخرج لكم ولا اروع. يعني الشوكولا سواء ديري ب la tablette ولا ديري بهذيك تاع الكاطو اللي نديرو بها ال glaçage راح تخرج لكم شابه. وخلطوا هذه المقادير ها من لكم شفتوهم، ضفت الشوكولا ذايبه مع ذاك البيض، خلطوه مليح ها هو ليكم. ودروك رايحة نزيد عليه مغرفه كبيرة تاع الكاكاو، ونزيد عليه زوج مغارف كبار تاع فارينه. يعني هذه الوصفة ما فيهاش خميره تاع الكاطو. ها هو المغرف الاولى، ونزيد المغرف الثانية، ونزيد شوية تاع مكسرات اللي هي بندق وجوز. نظن فهمتوني. هاوليكم واش هو حمصتهم قبل، خليتهم بردوا وضفتهم. نخلط المقادير هذو مليح. كيما نقولوا حنا نشوفوا la recette هذه ما فيهاش بزاف المقادير، واش هو شوية كلفوا bien sûr. المهم خلطوا هذو المقادير مليح، ومن بعد نحكموا ال moule تاعنا، نديروا له papier cuisson ونفرغوا فيه هذا المقادير اللي درناهم. هاي لكم القوام تاعها كيفاش ولا. المهم اللي ما كاش ما فهمتش حاجة تخليها لي في التعليق. هاوليكم القوام تاعها، هاوليكم اللي هنا كي راكي تضربي فيها. هاوليكم ال moule الاسطوري اللي راح ندير فيه، درت له papier cuisson حطيتها. لو كنت remarquez حاجة ثقالت كي شغل اليوم الشتا وكل شيء، بردت المارغرين ولات كي شغل بردت الشوكولا المارغرين ولات هكا ثقيلة، بصح ما تخافوش منها، le fait اللي ديروها في ال four راح تولي normale. المهم بعد ما فرغتها سويتها وديكوريتها. بالنسبة للديكور انا درت جوز وبندق وشوكولا، تقدروا ديروا اوريو، تقدروا يعني الجود من موجود، يعني الحاجة اللي نتوما حابينها ولا اللي موجودة في الدار خدموا بها، حتى وما درتو ديكوريتوهاش من الفوق ذوقوها لانها تهبل صراحة، تهبل واحد فيها واحد القرمشه ولا اروع. اللي هنا ملاحظة، هذا الجوز مانيش محمصاتو، اللي درتو لداخل في الوصفة محمص، بصح هذا لا لا. حنديكوريها لهنا قلت لكم بالشوكولا والديكور bien sûr toujours الجود من الموجود. ملاحظة، نتمنى منكم الدعم ليا وللقناة فضلا وليس امرا، يعني كيما تبغوا، حبيتوا تدعموا دعموا، ما حبيتوش كيما تبغوا. هاي ليكم بعد ما ديكوريتها جوز وشوكولا وبندق درتها الطيب. هاي لكم بعد ما طابت. ولا اروع. راح نقول لكم درجه الحرارة 180، راح نقول لكم المدة ربع ساعة، وتشعلوا لها من فوق، كي من تحت اشعلوها من فوق. ها لكم السمك تاعها، هاي لكم السمك تاعها. صدقوني بنتها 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 بنتها، ما عندي ما نحكي لكم. جربوها، نتوما ما تخسروا والو، جربوا الوصفة، جربوا الوصفات ومعليش جربوا الوصفات، ما تقولوش باللي مش عارف، جربوهم، ما تحكموش عليهم هكا بالعين. تجي من الديام الداخل، ال goût تاعها ما نحكي لكمش. نتمنى انكم تجربوا الوصفة وتقولوا لي رايكم فيها. كيما قلت لكم هاي لكم كيما راكم شايفينها من الداخل كيفاش ومن برا كيفاش، قلت لكم تجي من الديال الداخل مع داك الشوكولا مع داك الجوز مع ولا اروع. نتمنى تجربوا الوصفة وتقولوا لي رايكم فيها، ونتمنى منكم الدعم ليا وللقناه ب j'aime، اشتراك، تخلوا تعليق، تبارطاجوا. هذه اللي بغيتو ديروا الخير، ولا ما بغيتوش معليش، بصحتكم. هاي لكم ما شاء الله. صح برك جربوا الوصفة سيدي حتى وما تدعموش، جربوا الوصفة، لاني كي ندير حاجة كيما هكا نحب نذوق كامل الناس منها. هاي لكم ما شاء الله شهي. حتى انا في لاجيبي ما كنتش معوله ان نخدم هذه الوصفة كامل، بصح كل خطره اليوم جا نهارها قلت نسييها.